هيدا الفيديو هو محاولة بسيطة جدا لفهم الطبيعة البشرية. حب الذات، تحيز ومصلحة، هل هيدي طبيعتنا؟ قبل كنا نقارن حالنا ونراقب الأشخاص اللي حوالينا، المحيط اللي حوالينا اللي بيشبهنا، بس هلأ بوجود وسائل التواصل الاجتماعي عم نقدر نراقب وعم نقدر نقارن حالنا بأشخاص حول العالم. عم نلاقي انه في كتير قسم من التشابه، بس هل كلنا عم نعبر عن طبيعتنا البشرية بس عم تختلف الوسائل؟ كتار من الأنبياء والفلاسفة والكتاب والمفكرين كان عندهم صورة للإنسان المثالي، بس هل هيدي الأفكار هي منسجمة مع طبيعتنا البشرية؟ وإذا كانت منسجمة، ليش هالفشل الكتير كبير بالتعبير عن هيدي الطبيعة؟ قراءاتي للكاتب علي الوردي ساعدتني كمان حط أساس وأفهم الطبيعة البشرية بعيدا عن المثل العليا. العقل هو عضو كسائر الأعضاء اللي بيساعد الإنسان للتنازل على البقاء واكتشاف كل ما ينفع الإنسان بالحياة ويضر خصمه، مثل الخرطوم الطويل عند الفيل، مثل المخالب القوية عند الأسد، مثل السيقان السريع عند الفرس، مثل الدرع الواقي عند السلحفاة والسم عند الحية. الإنسان ما بيبحث عن الحقيقة بمقدار ما بيبحث عن الوسائل اللي بتساعده بالحياة. الإنسان بيدعي إنه بيحب الحق والحقيقة وبيضحي بسبيلهم، بس هذا وهم أحيانا لتباهي الإنسان بنفسه. في فكرة كتير مهمة إنه الإنسان بيحب الحقيقة بس تكون نافعة لإله. الإنسان بيحب الحقيقة وقت تكون نافعة لإله، بيطالب فيها، بيمدحها وبيلعن مخالفيها. بيضل على هيدا النحو لحد بتصير هيدا الحقيقة تتحول لجانب خصمه، بيصير يطلع عليها بنظرة تانية من زاوية تانية لحديد ما توصل للإنكار. تنفهم العقل البشري أكتر بدنا نذكر 3 أمثلة. المثل الأول: الإنسان وقت ينشأ ببيئة اجتماعية معينة وما يفارقها ذهنيا رح يؤمن بصحة ما فيها من معتقدات وتقاليد وقيم. بيعتقد اعتقاد جازم إن خير ما يكون بهيدي الدنيا وما في أفضل منها، وبنظره هيدي العقائد هي الصحيحة وبيتعجب من كل شخص ما بيؤمن فيها. المثل الثاني: الإنسان وقت يتنازع مع خصمه على مصلحة مادية أو معنوية بيتخذ كل وسيلة بتوقع بإيده من أجل التغلب على خصمه، وهو مؤمن أنه الحق معه والباطل مع خصمه. من المستحيل ومن الصعب جدا أنه شخص يقتنع برأي مش من مصلحته حتى لو كان البرهان قوي، بس بيعتبره هو برهان تافه وما له قيمة. المثل الثالث: إذا أحب الإنسان شخصا أو شيئا تحيز بالتفكير صوبه، وبيصير يبالغ بذكر محاسنه وبيغض النظر عن مساوئه، وبيفعل العكس إذا أبغض هذا الشيء أو أبغض هذا الإنسان. وهون بيتضح بكل وضوح أن الإنسان متحيز لنفسه، بحب نفسه أكثر من أي شيء تاني. ما عم ننكر عظمة العقل البشري بقدرته على الإبداع والاختراع، بس هذا الشيء ما بيمنع أنه يكون العقل المتحيز بتفكيره، وهذا التحيز هو اللي بيمكنه من الإبداع والاختراع. العقل البشري لا يبدع إلا إذا كانت لديه مشكلة يريد حلها. في مثل كتير صغير بيساعدنا كرمال نقدر نفهم شو هيدا التحيز اللي عم بيساعد العقل للإبداع والاختراع. منشوف باحث بالمختبرات عم بيواصل ليل نهار لاكتشاف شيء علمي. هلأ بيبين لنا أنه هو منهمك بالبحث عن الحقيقة، بس هو عم يبحث عن شيء تينفعه تجاه منافسيه وينفع قومه تجاه خصومه. بنهاية هذا الفيديو لازم نكون جمعنا هيدي الأفكار: أنه الإنسان بيبحث عن الوسيلة اللي بتساعده بالحياة. الإنسان بحب التباهي بالنفس. الإنسان بحب الحياة بس تكون عنده منفعة له. الإنسان بيعتقد أنه المعتقدات اللي كبر عليها هي الصح والحق معه والباطل مع خصمه، ومن الصعب أنه يقتنع بأي رأي مش من مصلحته. بس كونوا عم تحاوروا أي شخص دايما اسألوا حالكم: هل رأيكم أو فكرتكم من مصلحة الشخص التاني أنه يقتنع فيها ولا لا؟ الإنسان إذا أحب شيء بيتحيز بالتفكير صوبه، وإذا كره شيء بيبغضه. العقل البشري ما بيبدع إلا إذا كانت عنده مشكلة بده يحلها، وبهمه يعمل أي شيء تينفعه تجاه منافسيه. وكل إنسان بيرغب بأعماق نفسه أنه يكون محترم بمجتمعه. هذا اللي رح يكون فيديو ضمن سلسلة فيديوز رح أقدمها بالمستقبل عن العقل البشري، ومثل ما قلت لكم هي محاولة كتير بسيطة لفهم الطبيعة البشرية، لأنه بعتقد كتير بتساعدنا كمان نخفف
خيبات الأمل اللي بحياتنا كل ما نشوف تصرف ما بيعجبنا. شكرا للمتابعة.